السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتلاقوا في هذا الفيديو، نلقاكم كاع بخير عليكم في هذا الفيديو. اليوم جبت لكم اللوبيا، والله طيبتها وقلت والله الا نشاركها معكم، ما نزيدش انا راني نقدم لكم الطريقة تاعي تاع الطياب، وانتم كل وحده والطريقة تاعها، كل وحده ورايها. ان شاء الله يا ربي تعجبكم هذا الوصفة. هنايا كنت كان جاب اللوبيا، شوفوا راها طايبه زبدة الله يبارك ما شاء الله. المهم نقيتها، كاع على بالي بلي خواتاتي يعرفوا ينقوا اللوبيا. نقيتها غسلتها مليح، درتها تكتر. كنت ديت هنايا حبه تاع بصله هاد الحمراء، مانيش نقدر رابيها البنات، راها تبكيني عليها راني ناشيها في ال hachoir. وثاني ديت حبه تاع طوماطيش رابيتها، وهنا ديت morceau يات تاني تاع اللحم زوج، وديت زوج فصوص تاع الثوم تاني نقيتهم. انا ندير في اللوبيا تاعي الثوم، تسيو الثوم في اللوبيا وتشوفوا ردوا لي رايكم، واحد البنه روعه، تعطيك فرق، تعطيك ذوق، يعطيك ذوق. المهم هنا درت زوج مغارف تاع الزيت، قليت فيهم هذاك اللحم ودرت قليتها مليح. قلت لكم دائما سر البنه هو التقليه، انا نقلي البنات. قليت هذيك البصله حتى دابت لي، خاطرش انا ولادي ممنوع يصيبوا بصله، وحتى الزوج ممنوع البصله تبان، كي تشوفوها هكا عايمه فوق الماكلة c'est bon. انا هذوك فصوص تاع الثوم ضربتهم غير في الخدمة في الوسط وقليتهم، ما بغيتش نرابيهم parce que جاي جديد وقاطع. درت هنايا مغرف تاع طماطم معلبه ولا مصبره، قليتها حتى هي مليح، وباش تمشي لها هذيك الحموضة وكم عارفين. عاودت هنايا حركتها ودرت بلا ما تقلات لي شوية، واحد دقيقة ولا ماشي بزاف ماشي حاجة. درت فيها تاني هذيك حبه تاع طوماطيش اللي رابيتها، وهنا الحبة تاع طوماطيش خلصني نخلي هذيك الطوماطيش طيب البنات، نقليها تاني مليح باش تولي كيما la sauce هذيك. ونزيد ماشي نتقلق وين تن ولا نزيد الغاز ونتقلق وين تن، كيما قال لك المهم نرمي. هنايا درت اللوبيا تاعي ها هي هادي، ودرت عود تاع قرفه غير صغير، غير ماشي كاع عود، غير صغير هكا غير الريحة، وشوية تاع الملح، شوية تاع سكينجبير، كاين كركب، فلفله كحلة. انا هما هادو هما les épices اللي نستعملهم في اللوبيا. قلت لكم الملح، فلفله كحلة، سكينجبير والكركب، هادو هما البنات، والثوم وطوماطيش مصبره وطوماطيش تاع الحبة وصاي، هذا ما كان. ولا نديروها حتى بالدجاج وفلفله حمراء وصاي قلتها. المهم هنايا كنت درتها، كنت دايرة الماء يحمى البنات. هنا كي نقلو خاصنا لازم الماء حامي، وكي تكون congelée ما ديريش الماء طابخ بزاف. هنايا راه عندي جديدة، بصح كي تكوني دارتها من ال congélateur ما ديريهاش تمتم، زعما ديريش عليها المحامي كيما هكا. انا هنا درت المحامي قد ما تغطى لي اللحم، وحبست بلحت الكوكوطه. شوفوا التقليه راني نوري لكم هذاك ليدام، شوفي هذيك كي تخلطي يطلع لك هذاك ليدام من الفوق. شوفي عارفين بلي المرقه تاعك والماكله تاعك واي طابق اللي غادي طيبيه غادي يجيك روعه top. هنا بلحت la cocotte تاعي 45 دقيقة، 45 كل وحده وكيكوطه تاعها البنات. انا هنايا هاي هادي شوفوا كي جاتني حمراء مجمره، الله الله ما شاء الله الرحمن. راني شهيتكم في الجنة البنات، سمحوا لي. وبصح بغيت نقدم معكم هاد الوصفة تاعي كيفاش نقدمها وكيفاش نطيبها. وما تنساوليش هذاك ال j'aime البنات، ربي يجازيكم. مع السلامة، تلاقوا في فيديو واحد اخر ان شاء الله. شكرا.